السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم اصحابكم كيكوني عاملين ايه؟ رجعت لكم النهارده بفيديو جديد. فيديو النهارده هننفذ فيه مع بعض التوكة الحلوة قوي دي. بصوا تفاصيلها، بوريكم كل تفاصيلها اهي، زي الوردة، شكلها حلو قوي، تتحط بقى على الكحكة او تتحط على ديل الحصان. شكلها حلو قوي التوكة اهي. ننفذها مع بعض بطريقة سهلة جدا ونعرف ازاي بتتعمل. تعالوا بينا نبدأ الفيديو نشوف هنحتاج ايه. اول حاجة هحتاج خرز او لولي او اي حاجة عندك من الحاجات دي. انا هستخدم اللولي ده مقاس 12 وده مقاس تقريبا 8 او 10. اختاري بقى المقاس اللي تحبيه، انا هستخدم المقاس الكبير ده. وهحتاج استك او هتحتاجي توكة استك او هتحتاجي اي حاجة تقدري تعمليها بيها. يعني انا هشتغل باستك بس اهو. انا قافلاه من هنا بخيط وده مش هيبان خالص، احنا هنشتغل عليه. فشوفي تحبي استك كبير او صغير او عايزة تعملي على توكة استك اصلا. هحتاج ابرتين معايا، هحتاج ابرة تكون صغيرة خالص زي دي كده، مش شرط مقاسها كام، المهم ان احنا نعرف نعدي اللولي منها. وهحتاج كمان الابرة الاساسية معايا، هشتغل بابرة رقم 3. وكمان هحتاج الخيط، هشتغل بخيط قطن اهو. الخيط ده قطن ايطالي حلو قوي، وريتهولكم في فيديوهات كتير عدت. تاني بينا نبدأ بقى مع بعض. هجيب الاستك بتاعي كده وهسحب، هدخل الابرة من جوه الاستك اهو، هسحب الخيط ده وهبتدي اعمل اول غرزة حشو بالشكل ده كده. انا هلف الاستك كله بغرز الحشو، بدخل كده من جوه الاستك وبسحب الخيط كده اهو، برتفع بيه لفوق عشان الاستك معايا مبطط، وبشتغل غرزة حشو. باخد الخيط ده عشان اقفله معايا. بالشكل ده كده، وبشتغل غرز حشو على الاستك كله عشان بقى الفيديو ما يكونش طويل. انا هفضل اشتغل كده. بنشتغل كده كمان يا بنات، وبنضم الجرز على بعضها عشان يكونوا قريبين من بعض والاستك مش باين. هفضل بقى اشتغل كده كتير لحد ما اوصل لان انا الاستك معايا كله بقى متداري ومبقاش فيه حاجة باينة خالص. بغرز الحشو وهرجع لكم تاني. كده بقى رجعت لكم تاني اهو. بصوا احنا كده ملينا التوكة كلها بغرز الحشو. هاجي هنا هقفل بمنزلقة هنا في اول غرزة ابتدينا بيها في السطر بالشكل ده. دلوقتي بقى هاخد واحد سلسلة والف الخيط على الابرة. هعد بقى دلوقتي معايا كده 1 2 3. شايفين ازاي بعد حرف الفي اللي فوق؟ هعد 1 2 3. في الغرزة التالتة هسحب الخيط من ورا وهشتغل عمود بلفة. نفس المكان هشتغل كمان غرزة عمود، وفي نفس المكان تاني هشتغل كمان غرزة عمود. يبقى احنا كده اشتغلنا 3 غرزة عمود. هاجي دلوقتي انا هكبر دي كده اهو، وهاخد اللون معايا الخرزة اللي انا عايزاه اهو في الابرة، وهسحب الخيط ده كده اخرجه من اللولي. بعدين رجعت الابرة بتاعتي تاني، هلف الخيط على الابرة وفي نفس المكان هشتغل تاني 3 عمود بلفة كده. 1 2 3. هسيب 1 2 وفي الغرزة التالتة هشتغل غرزة حشو. هتتكون معايا صدفة شكلها حلو قوي اهي. شايفين حلوة ازاي؟ تاني هلف الخيط على الابرة وهسيب 1 2 3
هسيب 1 2 وفي الغرزة التالتة هشتغل 1 2 3 عمود بلفة في نفس المكان. هكبر الحلقة معايا، هاخد خرزة بالإبرة وهسحبها بالشكل ده كده بالشكل ده. هلف الخيط على الإبرة وهشتغل في نفس المكان 3 عمود بلفة كمان. 1 3. هسيب 1 2 وفي الغرزة التالتة هشتغل غرزة حشو 1 2 وفي الغرزة التالتة معايا هشتغل فيها غرزة حشو تبقى معايا بالشكل ده. بصوا حلوة ازاي. نكمل كده بقى للنهاية. هشتغل معاكم واحدة كمان. هلف الخيط على الإبرة وهسيب 1 2 وفي الغرزة التالتة هشتغل فيها 3 عمود بلفة 1 2 3 واكبر الحلقة. هاخد لون بالإبرة كده واسحب الحلقة. بعدين في نفس المكان تاني هشتغل كمان 3 عمود لفة. واحد اتنين في الغرزة التالتة هشتغل غرزة حشو بالشكل ده كده اهو. هنكمل كده لنهاية التوكة كلها وهرجع لكم تاني كده. انا رجعت لكم تاني بقى اهو. بصوا كده وصلنا مع بعض للنهاية. خلصت الداير كله. دلوقتي انا هنا معايا اخر حاجة هقفل هنا بغرزة منزلقة عند اول واحدة ابتدينا بيها دي كده جنبها على طول بالشكل ده كده. هسحب الخيط وهعمل غرزة منزلقة. هاخد 1 سلسلة وهقص الخيط. دلوقتي بقى معايا الخيط ده هقفله في الظهر. قفلت الخيط اهو هقصه بالشكل ده كده. اتقفلت التوكة معانا وبقى شكلها حلو قوي. وبكده نكون وصلنا مع بعض لنهاية فيديو النهاردة. عملنا فيه التوكة الجميلة دي بتاعة الكحكة وعرفتك ازاي تقدري تعمليها بمقاسات مختلفة. لو انت عايزاها بمقاس كبير او صغير هتعمليها بالاستك المبطط عادي. لو انت عايزاها بحجم التوكة العادية هتشتغلي على التوكة العادية. دلوقتي ما تنسيش تعملي لي لايك وشير وتشتركي في قناتي. اشتراكك هيساعدني جدا. اشوفك في فيديو جديد. باي باي.